إذا نظرت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم. الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. نقل فؤادك حيث شئت من الهوى، ما الحب إلا للحبيب الأول. كم منزل في الأرض يألفه الفتى، وحنينه أبدا لأول منزل. الشعر في العصر العباسي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أيها المشاهدون الكرماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في الحلقة العاشرة من سلسلة تاريخ الأدب العربي. ما أحسن ما وصف الشيخ أحمد حسن الزيات الشعر العربي، حيث شبهه بالإنسان الكائن الحي، فهو في الجاهلية أنغام صبي وحماسة فتوة، وفي الإسلام أناشيد جهاد وأطماع الحياة. ثم شب واكتمل شبابه في صدر الدولة العباسية، فظهر في شعر ابن الرومي وأبي نواس وبشار بن برد عبث شباب وأغاني طرب ومظاهر ترف. ثم اكتهل فظهر في شعر المتنبي وأبي تمام دروس تجربة ونتائج حكمة وخواطر فلسفة. ثم هرم فظهر فيه خرف الشيخوخة ومعالجة الروح. هذا تشبيه جميل جدا ورائع للغاية. ونحن اليوم بصدد استعراض الشعر العربي، وهو مكتمل الشباب ثم مكتهل. في عبارة أخرى، نحن نستعرض اليوم الشعر العباسي. فإذا درسنا الشعر العباسي وجدنا فيه تأثير الشعر الجاهلي، إلا أن اللغة العربية بدأت تعيش مع اللغات الأخرى ومع الثقافات الأجنبية، وبدأت تستفيد من الآداب الأخرى، فظهرت في الشعر العربي المعاني الجديدة والأغراض المتنوعة. وأول من قام بتوليد المعنى في الشعر العربي بشار بن برد، واتبعه أبو نواس وابن الرومي وغيرهما. وكذلك نلمس في الشعر العباسي الرقة والسهولة المناسبة للرجل المتحضر الذي بدأ يعيش حياة حضارية جديدة. فعلى سبيل المثال، يمتاز بشار بن برد بالغزل الرقيق، ويقول: يزهدني في حب عبدة معشر، قلوبهم فيها مخالفة قلبي، فقلت لهم دعوا قلبي بما اختار وارتضى، فبالقلب لا بالعين يبصر ذو الحب. وأما أبو نواس فيمتاز بالوصف الدقيق، هو وصف الخمر وصفا دقيقا، حيث قال: ما زلت أستل روح الدن في لطف، وأستقي دمه من جوف مجروح، حتى انثنيت ولي روحان في جسد، والدن منطرح جسما بلا روح. ويأتي بعد سنوات شاعر كبير جدا وهو أبو تمام، شق له طريقة جديدة لقرض القصائد، آثر فيها تجويد المعنى على تسهيل العبارة، واتبع طريقته البحتري والمتنبي وغيرهما من الشعراء. غير أن أبا تمام والمتنبي يميلان إلى جفاف الفكر وكلفة البديع، وأما البحتري فكان يجنب نفسه من هذه الأمور. ويتجلى
ويظهر في شعر هؤلاء الشعراء دروس تجربة ونتائج حكمة. على سبيل المثال يقول أبو تمام: وطول مقام المرء في الحي مخلق لديباجتيه فاغترب تتجددي. وأما المتنبي فهو أيضا شاعر كبير جدا، وهو طموح وذو همة عالية، وتتجلى هذه الصفة في قصائده، وله قصيدة مشهورة يقول فيها: وحر قلباه ممن قلبه شبم، ومن بجسمي وحالي عنده سقم، ما لي أكتم حبا قد برى جسدي، وتدعي حب سيف الدولة الأمم، إن كان يجمعنا حب لغرته فليس أنا بقدر الحب نقتسم. ويقول: يا أعدل الناس إلا في معاملتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. ويقول: سيعلم الجمع ممن ضم مجلسنا، فإنني خير من تسعى به قدم. ويقول: إذا نظرت نيوب الليث بارزة، فلا تظنن أن الليث يبتسم، الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. وهناك شعراء آخرون في هذا العصر، هم شعراء الأندلس وشعراء مصر. أما شعراء الأندلس فهم كانوا يمتازون بالخيال، منهم ابن عبد ربه وابن خفاجة وابن هاني الأندلسي. وأما شعراء مصر فهم كانوا يمتازون بالرقة والسهولة، منهم ابن الفارض وكمال الدين بن المنبه. وهذه أبيات لابن الفارض يقول: يقولون لي صفها فأنت بوصفها، خبير أجل عندي بأوصافها علم، صفاء ولا ماء، ولطف ولا هوى، ونور ولا نار، وروح ولا جسم. فهذه نظرة عاجلة على الشعر العباسي. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.